يقول يلي قدرتوا تسكرون الباب ردوا علي شوي من عمري، عشان أقول إن الهوى غلاب، وعشان أصدق بالجفا عذري. أهون جروحي من وراء الأصحاب، وأكسى جروحي سالفة تطري. شلون أطيب وخاطري ما طاب، وشلون أداري الضيقة بصدري. أدور الغيبة بدون أسباب، وأدري نهاية غيبتي صبري، وأغيب وأرجع أذكر الغياب، وأتعمد أوصل موعدي بدري. أخاف ألاقي بالسكوت عتاب اللي ينقص قيمتي وقدري، وأخاف أكون الصادق الكذاب اللي ما هو يدري وهو يدري. الله الله.